بزاف تاع les talents في البلاد، ماشي غير في ابروسكي، ماشي غير في الراب ولا ماشي غير في الموسيقى، في الكوره، في اي قلوه، فهمتيني؟ الدراري بزاف صغار مساكن خارج عليهم بليه صاحبي. الدراري بزاف خارج عليهم بليه، surtout بعدا الحشيش، surtout الحشيش. اولا قبل كل شيء ال qualité ديال الحشيش qualité خاريه. خاصك تكون مقود وخاصك تعرف des contacts وخاص يكون عندك فلوس بزاف باش تقدر تطيح على qualité مقوده. 70% ديال الحشيش اللي كاين في البلاد كامل يخرد، كامل يخرا صاحبي. وهذاك الشيء تيقتل بنادم، تيزيد يقتل فيك اصاحبي. انت ما كضربش qualité، بحال تاكل شي ماكله وتاكل ماكله خاريه، تبقى تقتل صحتك مرارا يوم على يوم اصاحبي، تقتل صحتك. تيتسحب انت تضرب شي qualité، ما تضرب تاقلوها اصاحبي. احسن حاجة بروسكي هو، فهمتيني، شتي نقدر، واخا انا ما عنديش مع ال bodybuilding، ولا نقدر نتحملك، فهمتيني؟ تيجوني obnoxious people، فهمتيني؟ ولكن نقدر نتحملك الا كنت مريض بالكيراتين والنفاتح والقلاوي. احسن لك اصاحبي ما تكون فيك الحشيش، ما تكون مريض بالحشيش والقلاوي ومقوده بحياتك. اسير خبط البارة القلاوي وتلها بالروز وبطاطا، فهمتيني؟ وكيراتين والقلاوي ولا هذا الشيء هذا صح. شراب ما تشربش، غنقول لك شراب ما تشربش. شراب بغيتي تشرب شراب، دير الفلوس. انا ما تنصحكش تشرب وانت حازق تاع السلاكي. بغيتي تشرب وانت حازق قواد عليك، شرب وشرب responsibly، ولكن تا دير الفلوس وتا توصل لواحد الوعي في اطار. المهم انا الا بغيتي دير هذاك الشيء 30 الفوق، 30 الفوق، 28 حلاوه، وديك الساعات انت راك you're an adult، شغلك هذاك، دير اللي عجبك. هذا الشيء اللي كاين. ديك الساعة انت كت assumer، ماشي انت صغير 19 18 تقدر تمشي تلاح البنيه، انت باقي ما دير التقلوه في حياتك وانت الموجه ما عارف وباقي ما عارف اش بغيتي دير اصاحبي، واش بغيتي تمشي la fac، واش بغيتي دير، انت غادي تتبلا وغادي تتابع بنادم القلاوي. Crazy اصاحبي. No, you have شوف priorities، الاولويات، الاولويات اخواني اخواتي، ديما الاولويات، الاولويات، الاولويات. شنو هو الاولويات؟ هو خاصني ننجح في الحياة ديالي. انا خاصني نقرا على كري. ما بغيتيش تقرا راسك، ما بغيتيش، سير دير شي حرفه مقوده، سير بيع وشري. المهم ماشي بالضروري الا قراتي غادي تنجح، باش نكونوا فاهمين. غير هو القرايه، فهمتيني، تكتسب واحد اللعيبات اخرين، شوية ديال الوعي، تتحليك شوية بزاف تاع المفاتيح في راسك. يعني ما تعولش على انها هي غتجيب بها الفلوس، فهمتي؟ انا in my opinion هادشي اللي بغيت نقول لك. غير هو الا بغيتي تقرا ولا ما بغيتيش تقرا، انا ما تيهمنيش داك الشيء، شغلك هذاك المصير ديالك انت. غير هو اي قلوه بغيتي ديرها تبعها، كون discipliné فيها وكون consistant فيها، والله تعطيك بالرب. اي قلوه بروسكي، اي قلوه، غير سير discipliné، consistant فيها وما تعكش. That's it.